اسكتي، بنت لك صغيرة ياك ما نجيب la carte. لا، كيبان لي شوية باقي عقلك طايش على الزواج. لا لا، ما طايشاش. ديري يدك، ها دوري، اي هاي. وها كنتعلم السير فقيه. مزيان، تبارك الله. ها انت يد فيها ويد ما فيهاش، راه كنتعلم. ناري، واخيرا طلعت. سيمانه وانا كنصيفط ال guest. شحال في عمرك انت؟ في عمري 24. 24؟ كنبان صغيره. وانت باغا تتزوجي ولا طالعه كتخربقي لنا هنا؟ ويلي، انا باغا نتزوج، رانا سيمانه وتنصيفط وما باغاش نتزوج. ما كتلصقي، سكتي، بنت لك صغيرة ياك ما نجيب la carte. لا، كيبان لي شوية باقي عقلك طايش على الزواج. لا لا، ما طايشاش، باقي تبارك الله. عاد شويه. ضروري. انت غتزوجي بهذا الراجل، مثلا انا نتزوج بك، مثلا نط واحد الصباح، انا عزيز عليا كرشي، نط واحد الصباح مشهي وقلت لك اسميتك بعد انت؟ هاجر. نمشي لشي بلاصة ونحط التليفون. سميتي هاجر، لا. هاجر، مثلا نط واحد الصباح هاجر قلت لك مرتي العزيزه، تشهيت الهرقمه. الهرقمه هي نحمص بالكرعين، نطيبو لك. اش غديري ليها؟ هي كي غديري ليها؟ يلا انا كنسمع. الحمص وتديري معاه هذاك الكرعين ودير فيه مطيشه والبصله والعطريه والقزبر والثومه وديريه في الكوكوط. بغيت نعرف شنو هي هذيك العطريه اللي انا بغيت نعرف شنو هي. البزار وسكينجبير والخرقوم، ودير شوية تحميره ودير مطيشه الحك وسد عليه. وشو هاد الزمره هادي دغيا كزربات لي على الكرعين. دغيا دغيا يطيبوا، خاصهم مع الكوكوت. صافي. صافي. دابا انت انا جبت لك الهرقمه، كي غديري لها؟ هي الهرقمه عندك، ها هما الكرعين، اش ديري لهم؟ اول خطوه. اول خطوة يكون الحمص مفزق. ياك يكون الحمص مفزق والكرعين مغسولين مزيان، وديرهم مع دير، لا، دير الكرعين هما الاولين يطيبوا حتى يشدوا الطياب، دير لهم البصله وديك العطريه، وعاد دير من بعد الحمص حيتاش دغيا تيطيب، وتسد عليه ويجي مع السلع مزينات وكوله، تاكل عليه صباع يدك الفقيه. دابا واش غتلقى ليا الراجل؟ اسماك الله. سميتي هاجر، عندي 24 عام. بلاتي نلقى لك شي وريقه، بلاتي راه كتاب عمر، كناش عمر. بلاتي. اسميتك؟ هاجر. هاجر، شحال في عمرك؟ 24 عام. 24 عام، اش كديري؟ كتقراي، كتخدمي؟ ما خدامه ما كنقرا، عا جالسة في الدار. ربة بيت؟ ربة بيت. ووالديك في الحياة؟ عادي بو، عندي امي وعندي جوج خواتاتي، حنا على البنات. وهما راضين عليك؟ راضين عليا، عزيزه عليهم، قطرة لهم من العينين. ديري يدك، ها دوري، اي هاي. وها كنتعلم السير فقيه. مزيان، تبارك الله. ها انت يد فيها ويد ما فيهاش، راه كنتعلم. كتعلمي، بغيتي ديري هادشي ديال l'esthétique؟ وييه، ها ما كاينش الزهر وصافي. مزيان مزيان. هاجر 24 عام، اش قلتي؟ جالسة في الدار، يا ما كاين لا بلي لا والو، بعدا ما كتكمي ما كتشربي ما حتى حاجه. لا كاينش داكشي. كتصلي شوية ولا والو؟ كتحطي جبهتك الارض شوية ولا والو؟ وكنصلي وكنقطع. وعلاش؟ كنصلي وكنقطع، ما شاداش. كنتمنى ربي يهديني ونشد فيه ديال بصح. ان شاء الله هاد الشهر ان شاء الله تجي فرصة باش نشدو في الصلاة، ما نحيدوهاش مرة. واخا، وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ 30، 29. 29 الفوق. قولي لي من الى، قولي لي من الى اختي الله يرحم والديك. من الى والدار البيضاء. شنو قلتي يا سي الفقيه؟ من الى والدار البيضاء. من 28 حتى 40. من 28 حتى 40. من 28 حتى 40. واخا معانا هاجر. بدلي البلاصة، ما عندكش ال réseau، بدلي البلاصة. وانت بدلي البلاصة ما عندكش ال réseau. هادي مال هادي والعداوة والعداوة. اسكت اسكت، سير بحالك. هادي مالها غتهربوا لي والعداوة. وماذا هذا في القلادة؟ وما كنسمعكش السي الفقيه. ها احنا جينا. والسي الفقيه ما تنسمعكش، واش ال réseau من عندي ولا من عندك؟ حنا اللي سايقين الماشينه. الو. والسي الفقيه.